هذا بيت سمير. شنو هذا الصوت من بيته؟ للبث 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 للبث. هاي قاعد تسوي سمير؟ شنو للبث للبث؟ شكو؟ ولك تعال دا افتح لايفات وحصل فلوس، تعال وياي حتى نحصل كوم فلوس. للبث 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 للبث. لك مندي، شلون مندي؟ باكل انا واخويا مندي دجاج، والله فرحانين، الله رازقنا. دوس على صورتي وخلينا لاك. للبث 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 للبث. نزلونا اسد راح احرق اخويا. يلا يلا للبث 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 للبث. اويلي شكرا على الوصول. يلا شباب استراح نحن اخويا. يلا للبث للبث حتى يلا هاي الناس شعلتها هسه راح نذبود حرقة. يلا ذبينا، يلا نزلونا بعد حرقة. يلا للبث للبث للبث. هذا ست حتى بروحه وياه. للبث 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 للبث.